تفضلي. أختي، أنت في جلسة سابقة خرجتي من القاعة احنا أو اخرجناك. نعم. هسه نقبلك على اساس تلتزمين بالاصول وبقواعد واصول مهنة المحاماة. اي تصرف خارج عن صدد دعوى منك راح تتخذ اجراءات بحقك. بس استريحي، لو استريحي. سمحت لا، استريحي. بدي اعرف شو استريحي. اللي انا خرقته. استريحي. بدي اعرف شو هي حتى ما استريحي. كررها. ولا أعرف طلعك حتى ما برا. كررها. خذوها برا، خذوها برا. لحظة لحظة. اطلعي برا. لحظة شوي، لحظة شوي. لا، طلعي برا. لا، لحظة. لا، خارج الجلسة قدمي التماس خارج الجلسة. ما بقدم. استاذ، استاذ، انت اتهم وياك. بقدم هيدا الرخ. طلعوها برا. روح شوي. انت محاميه لعصابه، انت محاميه، يعني مفروض تكوني نمونه ادب. الوحل مع الاسف، ليش؟ ماشي، مو يمك، انت متهم، اخذ انا مكانك. فوق راسك، فوق راسك. سريع. أنت انت متهم، احنا نراعيك كمتهم. انا صدام حسين ما يغير لا الاتهام ولا الاتهام. كنت رئيس جمهورية، هسه انت متهم بقضايا جنائية. انا رئيس جمهورية سعد. وانت أنا رجل على تعرف انسحاب يعني. القانون وتعمل تفضل. بخلافه. تفضل. دقيقة دقيقة دقيقة، خلينا نبدي. أنا أسجل هنا أن انتهاكا واضحا لحق الدفاع قد قامت به المحكمة متعمدة، ونخشى أن يكون الغرض منه إرهابنا وتخويفنا حتى لا نحضر. دقيقة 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 أستاذ، دقيقة أستاذ، دقيقة أستاذ، على كيفك أستاذ، أستاذ.